مرحبا ابو شليويح. الشيخ ذيبان، ماذا تقول للشيخ مرضي والعريس والحضار كلهم؟ نقول بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على هادي النبي نبينا محمد وعلى آله وصحبه أفضل الصلاة والتسليم. جينا بدعوة كريمة من الوالد الشيخ مرضي بن شقحان بن قعبوب شيخ القعابيب. نعم. جايين بمناسبة زواج ابنه، جايين ندي الواجب ونبارك للجميع، وشكرا لكم على هذه التغطية، والحمد لله أن التقينا بهالوجهة الطيبة من نحب، وأنتم أول من نحب، وشكرا. طال عمرك أنت راعي واجب، طال عمركم ما أنت كل أعمالك إن شاء الله تكون خالص لوجه الله سبحانه وتعالى. مرحبا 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 بالشيخ ذيبان ابن سمرة، مرحبا مرحبا، الله يحييك يا مرحبا. يا هلا، يلا حي الشيخ ذيبان بن سرور بن سمرة رئيس المركز. عارفه عارفه، احنا بس عشان الترحيب بس. مرحبا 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 يا مرحبا يا الامير، مبروك زواج الولد. الله يبارك فيك متعب. ويطول عمرك. وطال عمرك الجميع يهني ويبارك بالسناب طال عمرك، ونشكرك على حسن الاستقبال وكرم الضيافة، ولا يستغرب منك. ما هو كثير، تستاهلون اكثر من ذلك. طيب ماذا تقول للجميع اللي حاضرين؟ اقول الله يحييهم. تبقى وان قصرنا بشيء يسمحوا لنا. ما قصور يسار عنك. مثلا احنا ناخذ الاحتياط، لازم نعم. الاحتياط. طيب راسك طال عمرك. نعم. اللي يحتفي بضيوفه ان شاء الله. احنا ما احنا مقصرين، لكن اذا حصل قصور نلتمس العذر منهم. الله يطول عمرك ولا شيء قصور. والف مبروك مرة أخرى، والله يوفقنا وياك. الله يبارك فيك ويطول عمرك. يا مرحبا يا مرحبا، ما شاء الله، البركة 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 البركة، الله يبارك فيك الله يبارك. ما شاء الله ما شاء الله، مبروك مبروك ما شاء الله. الله يبارك فيك وتحييك. يا مرحبا يا مرحبا بسيف الإعلام، يا مرحبا، يلا يا هلا، الله يحييك، عندنا حياك. الله يبارك فيك ويسلمك قايم شكلك. مرحبا يا هلا، حياكم الله حياكم. مرحبا حياك الله. ماذا تقول للعريس؟ حياك الله. مرحبا بالشيخ عبد الرحمن بن صامت. الله يبارك فيك. يا مرحبا فوز بن جلدان، مرحبا ترحيب مرحبا حياكم الله. رحب بالشيخ دهيم بن عبيد بن علوش بن دهيم بن براك، يا مرحبا بالبراك، يا مرحبا يا مرحبا. عبارة عن تعارف. مرحبا بالشيخ دهيم بن عبيد بن علوش بن دهيم بن براك. نسأل الله أن تستديم ولكم أنتم يا فرسان الأعلام في هذا الزمان الذي تستخدمون به الكاميرا والمايك وتوصلون رسائل التواصل والحب بين أبناء الوطن. كرم الله حالكم ووفقكم الله وسهل الله عليكم في حلكم وترحالكم أينما كنتم. شكرا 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 شكرا. مرحبا حياك الله. مرحبا وسهلا. ماذا تقول للعريس؟ وبارك لهم وبارك عليهم واجمع بينهم وبارك في الشيخ مرضي مناسبة زواج ابنه متعب، كما قال الرسول اللهم بارك لهم وبارك عليهم. ثانيا اشكرك سيف الاعلام. الله يطول عمرك. يا هلا يا هلا. الف شكر لك. حياك الله. مرحبا بالشيخ دهيم، حياك الله وحييك عند من حياك. الله يحييك ويسلم غاليك ويعافيك ويطول عمرك. الليلة مناسبة كريمة وطيبة عند الشيخ مرضي بن شقحان، الله يطول عمره، ذولي شيوخنا والحواتن غانمة، والله يبارك لهم ويصلح مع عطا إن شاء الله، وأنت يعطيك العافية ويبارك لك إن شاء الله. شكرا لك شكرا. عبيد بن علوش مرحبا، حياك الله الشيخ مرضي. يا هلا ماذا فيك. تقول لابنكم هذا اقول الله يوفقه ويوفق المبارك، ونشكر جميع من حضر والله يحييهم من بعيد ومن قريب، وشكرا لكم يا الاعلاميين، واسمحوا لنا بعض. لا مرحبا الشيخ. يا هلا حياك الله يا هلا. العريس. اقول الله يبارك لهم ويجمع بينهم بالخير ان شاء الله، ويبارك له ان شاء الله، والله يوفقكم ويجزاك خير حتى انت يا الاعلاميين. حياك الله يا هلا يا مرحبا. ماذا تقول للعريس؟ نقول الله يبارك ان شاء الله ووفقه ووفقه. وفق المبارك. نرحب بالشيخ مبارك بن عياد بن جحير، مرحبا ترحيب الوطن. راعي حفل رئيس حياكم الله، يا مرحبا مرحبا بالجميع، يا هلا. يا مرحبا واهلا وسهلا، حللتم اهلا ووطأتم سهلا، ونبارك لعريس هذه الليلة ونتمنى له حياة زوجيه سعيدة. شكرا للجميع. حياك الله يا هلا. مرحبا مرحبا بالاستاذ صالح بن فالح ابو مشهور. يا هلا وغلا، حياك الله، يا هلا ابو سيف. العريس اقول الف مبروك، اقول الف مبروك، الله يجمع بينهم بخير ويوفق الله لما يحب ويرضاه. يديم علينا نعمة الأمن والأمان والصحة في الأبدان، ويحفظ ولاة أمرنا ودولاتنا من كل سوء. الله يحييك. آمين. مرحبا. الله يبيض وجهك يا مشهور. الله يحييك المشهور. مرحبا حياك الله، ماذا تقول العريس؟ الله يبارك لهم هذه الليلة، ونقول لهم كما قال رسول الله ما بارك لهم واجمع بينهم بخير، وشكرا على اجتهادكم بهذا الحفل، وشكرا لك يا حياك الله. مرحبا مرحبا بالشيخ نشأ. تعال معي، الله تحييه، تعال تعال معنا، تعال تعال هلا. شلون؟ يا هلا. مرحبا مرحبا بالاستاذ بدر بن نشأ ابو نايف، ابو نايف، مستشار مدير التعليم. يا هلا يا مرحبا. استاذ بدر حياك الله. سلم على الربع. بخير، الله يبارك فيك. الله تكون العريس ووالد العريس والشيخ مرضي والجميع. اول شيء اسال الله عز وجل انه يوفقهم ويسددهم هالليلة المباركة، واشكركم صراحة على هذا الاستقبال الطيب. تستاهلون. مرحبا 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 حياك الله. باسم الشيخ مرضي، ماذا تقول في هذه المناسبة؟ أبارك للشيخ مرضي بن شقحان على مناسبة زواج ابنه متعب، وأقول الله يوفقهم ويجمع بينهم بخير، وأشكرك يا أبو سيف، سيف الإعلام، على تغطيات جميع بني رشيد كلها والقبائل الثانية. والله أنك مشرف، يعلم الله أنك مشرف، والله أنك مشرف. بالنسبة لي أنا عنك عندي تب بغيرك صورة بالثانية. شكرا لك. وكل إعلاميين يا بني رشيد والله أنه نعم فيه. شكرا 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 شكرا. مرحبا بالشيخ جابر بن قعبور، خنفور بن جابر، والاستاذ مرحبا بالشيخ خنفور بن جابر بن قعبور والاستاذ خالد بن خنفور. تفضل تفضل تفضل، امشي امشي. مرحبا يا عم، يا هلا يا هلا يا هلا بالاستاذ. يا مرحبا يا مرحبا. ماذا تقول في هذه المناسبة ونرحب فيك؟ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. يسعدني ويشرفني في هذه الليلة المباركة أن أتقدم بأسماءات التهاني والتبريكات إلى الشيخ مرضي بن شقحان بن قعبوب بمناسبة زواج ابنه عبد الإله، بمناسبة زواج ابنها متعب. سأل المولى عز وجل أن يبارك له ويبارك عليه وأن يجمع بينهما بخير. ولا ننسى الشكر والتقدير لقناة سيف الإعلام والتغطية المميزة، والأخ فاهد الرشيدي التغطية المميزة، متميزين دائما تغطياتكم الجميلة. أشكركم جدا طال عمرك. شكرا. طال عمرك أحد طال عمرك أعيان المنطقة وصاحب شبه. الله يحفظك. كل أربعاء بيض الله وجهك ديوانك لجميع رواد منطقة حائل وأهلها. الله يطول في عمرك، الشرف لنا أن واجهناكم اليوم، حفظك الله. مرحبا مرحبا بالشيخ، يا مرحبا بن عريجة، يا هلا الشيخ احمد بن عريجة. يا مرحبا ابو سيف، يا هلا. احييك بالشيخ مرضي. مرحبا. ونعم والله بالشيخ مرضي واخوانه. ماذا تقول في هذه المناسبة؟ والله نشكرهم على حسن الاستقبال وكرم الضيافة، وهذا ليس بمستغرب على قبيلة القعابيب عامة، قبائل بني رشيد خاصة، والشيخ مرضي يستاهل الحضور. الله يحييك، وله منا كل الشكر والتقدير. والله تستاهلون الطيب، تستاهل الطيب والله. الله يحفظ، حق واجب والله يا ابو، حق واجب والله يا ابو شقحان. يا هلا عليك زود. يا هلا مرحبا بالشيخ، مرحبا سعادة المهندس. الله يبقيك ويرحم والديك. الله يرحمه. اليوم شاركين زواج ابو محمد في زواج ابنه، الله يبارك له، وحقا علينا الوصول له، اميرنا وشيخنا، له تعدا على اخواننا اللي اكبر منا. واليوم عبر منصة ابو سيف نشكره، وكذلك شبل عبس نشكركم اعلاميين وداعمين لنا في جميع المناسبات. الله يحفظكم ويقويكم على الطاعة، ويشكركم. الله يحفظكم. شكرا. مرضي مرحب فيكم طال الله يبقيك ويرحم والديك. والله يرحم الشيخ سماح. الله يجزاك خير. نبارك له، نبارك لابو محمد في زواج ابنه، ونقول الله يوفقه التوفيق المبارك. نسال الله يوفقهم. مرحبا. الحقيقة أشكر أبناء سماح ساير وفرج، وكذلك جميع جماعتنا اللي بالشرقية، عيال هديبان وولد فالح وفرحان بن عبطان وصالح بن ناحي وحمد بن محمد. والحقيقة أشكر جميع اللي جوني من المنطقة الشرقية خاص شنقل خاص، ويسمحوا لي إذا نسيت أحد صراحة. كلهم ذكرتهم، كلنا واجب علينا. أنت ذكرت والشكر موصول لجميع القعابيب وضيوف وبقية ضيوفنا الكرام من بني رشيد ومن غير بني رشيد، وإن قصرنا يسمحوا لنا بالقصور، وبيض الله وجوه نلتمس العذر من اللي احنا نقصر فيه وعدم المؤاخذة يا اخواني. نوب احيانا الانسان يصير عنده قصور وهو بدون يشعر فيه. حاشاك القصور يا لمين، حاشاك. مرحبا ابو سيف، انت غني عن التعريف، انت والشباب اللي معك الاعلاميين، ولو نرجع الشكر مرة ثانية من المحبة والغلا اللي احنا وياكم فيها. اي والله مبدع، وانت زملاء كلهم مبدعين، واليوم لو نتكلم منا لبكرة ما نوفيكم حقكم من تغطيات ومن عناء سفر ومن راحة وجيه، لكن نقول ان شاء الله المراجل قفلتوها، لكن دوروا الاجر. مثلكم ان شاء الله والله مقصرين فيك يا ابو الله يطول، ولكن والله ابشر بالعون ابشر باذن الله، والله ان شاء الله تبشر. ماشي، بيض الله وجهك. مرحبا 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 بالشيخ ناصر بن سماح. من يقول مرحبا، حياك الله. بيض الله وجهك. يقول حياك الله. اول شيء نبارك لشيخنا مرضي بزواج ابنه، واقول له الله يوفقه التوفيق المبارك ويسدد خطاه، والله يجمع بينهم بخير، وبيض الله وجهك يا ابو سيف، انتم الموجودين ولا انت عطي الخشم. الله يحييك. مرحبا مرحبا بالشيخ نشمي بن سعود بن سمرة، حياك الله يا ابو محمد عند من حياك. الشيخ حامد الصبح الحربي. والشيخ حامد الصبح الحربي. مرحبا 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 يا ابن سمرة. نرحب بالشيخ هذا المساء الشيخ نشمي بن سعود بن سمرة، حياك الله من ممشاك من الفاتح. الله يبارك فيك ويطول عمرك. ما حياك. ماذا تقول للعريس؟ نقول كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم، الله ما بارك له وبارك عليه. اما الشيخ القعبي نقول الله يبارك له على زواجه، على زواج ابنه، وعلى هالاستقبال والحضور طال عمرك، ويشرفني طال عمرك اني اجي. هذول خوال ابويا، انا مالي فضل بالجيه طال عمرك. مرحبا، ابرك الساعة. ويسلم عليك ضاحي سلامك. احنا انقسمنا اثنين والله، ضاحي راح الربع وانا جيت لك والله. اي والله الله يبقيك. الحربي طول الله عمرك، الله يبارك فيه ويبارك لهم ان شاء الله، ويجعلهم مباركين ان شاء الله، طيبين، ونتشرف بكم ونتشرف بجيتكم. الله يحييكم. مرحبا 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 مرحبا. يلا حيا مرحبا، الله يحييك. ماذا تقول للعريس؟ الله يجعل الف مبروك زواج الاخ متعب، ويبارك لهم ان شاء الله ويسلمهم. مرحبا برئيس اصلاح ذات البين في منطقة حايل الاستاذ سعود بن جسار، حياك الله. الله يحييك ويسلمك ويعطيك العافية، عسى الله ان شاء الله يبارك لك ان شاء الله بينهم على خير، وهذه مناسبة طيبة شفناها فيها الطيبة، مشكور على هاللقاء، الله يعطيك العافية. مرحبا مرحبا بالشيخ ورجل الاعمال فهاد بن صامت، يا مرحبا الخيار، حياك الله يا ابو عيسى. مرحبا، ترحيب لنا. الله يحييك، مباركين وموفقين، وعسى الله يبارك لهم ويجمع بينهم بخير. الله يبيض وجهكم على الاستقبال الطيب. واستاهل كل خير يا ابو عيسى، الله يوفقكم موافين ما قصرتم. القعابيب عامة الله يوفقهم، وبني رشيد عامة الله يوفقهم، كلكم موافقين جميعا. شكرا على الاستقبال الطيب، شكرا شكرا، الله يوفقكم. مرحبا يا ابو عيسى، الله يحييك. اول شيء بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. أول شيء حاضرين مشرفين مباركين، عسى الله يبارك لهم. ونشكر الشيخ مرضي بن شقحان بن شاكر بن قعبوب ونعم الرجال، وعسى الله يبارك لهم. ونقول للعريس الله يجمع بينهم بخير ويوفقهم التوفيق المبارك. وشكرا لكم الإعلاميين سيف الإعلام وشبل عبس، بيض الله وجيهكم. على هالتغطية الطيبة، مجملين عند القبيلة وعند الوطن وعند ربعكم. بيض الله وجيهكم، شكرا لكم على الاستقبال الطيب وكرم الضيافة وحسن الخلق والاحترام والتقدير. والله ما ندري ايش نعبر عن الشعور، لكن والله بيض الله وجيهكم. شكرا لكم، شكرا لكم بني رشيد عامة والقعبيب خاصة. كلامك وسام. وانتم اعلاميين مميزين، بيض الله وجهكم. الشاشات ما اما انت تصلح إلا اما انت يا سيف الاعلام، والله انا شاهدت فيك مجروح من محبتي لك، ولا في قصور فيك يا شعب العبس. بيض الله وجهك. شكرا شكرا يا طول عمرك. سيف الاعلام كانك شكر. شكرا لكم طول عمرك. حياك الله يا هلا. مرحبا، حياك الله. يا هلا سيف الاعلام. تقول في هذه المناسبة؟ نقول بارك الله لهم وبارك عليهم واجمع بينهما بخير، والله يتمم لهم على خير. وانت بيض الله وجهك يا سيف الاعلام اللي كل حفلات انت مغطيها، وانت اعلام على لقبك. خدمتكم جميعا. الله يعطيك العافية. يا مرحبا يا ابو خالد. مرحب باقي، يا مرحبا يا هلا. والد العريس. الله يطول عمرك. نبارك للشيخ مرضي بن شقحان بن قعبوب زواج ابنه متعب، الله يجعلها يكتب لهم التوفيق والسعادة، ونقول لهم كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لهم وبارك عليهم واجمع بينهم بخير. والله يبيض وجيههم على حسن الاستقبال وكرم الضيافة. أنت مشكور يا إعلامينا المميز غانم الويل، الله يطول عمرك. لا هنت لا هنت، يا هلا. حياك الله ابو عمر. الله المؤرخ ناصر بن عياض. مرحبا، ماذا تقول في هذه المناسبة؟ الله يحييك. والله نقول الله يبارك لهم ويهنيهم ويوفق المتزوجين، ونبارك للشيخ مرضي بن شقحان بن ساكر بن قعبوب على زواج أبنائه، ونهنيه على هذا الحفل، ونقول الله يوفقهم بتوفيق مبارك. والشيخ مرضي وآل ساكر كلهم ولا من شيوخ القبيلة معروفين، وهم أصحاب الملأ وهم قضاة يستاهلون كل خير، وشكرا لك يا ولد. حياك الله. مرحبا يا دكتور، حياك الله. يا هلا يا هلا يا هلا، حياك الله يا مرحبا. الله يجعله مبارك. ماذا تقول؟ مرحبا بالشاعر أشبال النهار. الرسول صلى الله عليه وسلم اللهم بارك لهم وعليهم بينهم الله يوفقهم ويبنيهم الصالح والتوفيق. مرحبا بالدكتور. مرحبا يا دكتور، حياك الله حياك الله. هلا مرحبا بالشيخ عثمان بن قعبوب. يا مرحبا يا هلا فيك والله اعلاميين، يا مرحبا ومسهلا. ومن هذا المكان ابارك لابو محمد بزواج ابنه، الله يوفقه وبالتوفيق المبارك ويجعلهم مباركا عليهم ان شاء الله. وانت بيض الله وجهك ويا مرحبا ومسهلا. مرحبا بالشاعر عبد الرحمن بن فيجان السليمي الحربي، حياك الله. الله يبارك فيكم جميعا. اول شيء ابارك المتعب واتمنى له ان شاء الله حياة زوجيه سعيدة، وكذلك اشكر بني رشيد كافة والقعابيب خاصة على الحفاوه وعلى التكريم، وبيض الله وجيههم، هذا شيء ما يستغرب منهم. والحقيقة اشكر الاعلاميين، اعلاميين بني رشيد عامة، والله يبيض وجيهكم وشكرا جزيلا لكم. مرحبا يا دكتور عبد السلام، حياك الله عقب الحياة. الله يبقيك ويرضى عليك ويرحم والديك، الله يطول بعمرك ويرضى عليك، ونشكرهم على هالحفل المبارك اللي كله زواج خير وبركة، واسال الله العلي العظيم ان الله يجمع كلمتهم ويوفقهم ويجمعهم ويوفقهم التوفيق الطيب المبارك هم وجميع المسلمين. الله يحييك. الله يحفظهم، استودعناكم الله المضيع. مرحبا يا ابو عاي. يا هلا فيك يا هلا يا مرحبا. ماذا تقول العرسان؟ العرسان الله يجمع بينهم بخير، والعرسان عساه مبروك، وهذا اللي ولا نقدر نقول الا مثل ما قلنا. ماذا تقول للشيخ مرضي؟ الشيخ مرضي ونعم ونعم ونعم، ومرحبا بالجميع وكامل، والشيخ مرضي ما يحتاج، ما غني عن التعريف. تسلم. ماذا تقول في هذه المناسبة؟ يا مرحبا حياك الله. نبارك للشيخ القعابيب عساه مبروك، نبارك لهم، الله يبارك لهم، الله يبارك لهم. مرحبا حياك الله، ماذا تقول في هذه المناسبة؟ يا مرحبا حياك الله يا اعلام المتميز. اول شيء ابارك الى متعب مرضي القعبوب بهذه المناسبة، واقول كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم اللهم بارك لهم وبارك عليهم وارحمهم. واشكرك كاعلام متميز، الله يوفقك ويجزاك خير. مرحبا مرحبا بالشيخ خنيفر بن عتيق، يا مرحبا حياك الله. الله يبارك فيك ويسلمك. يا مرحبا يا مرحبا بن عتوين. في الساعة حضرنا تلبية لزيارة. اخونا طال عمرك راضي مرضي ابن قعبوب شيخ القعابيب. نعم. الله يبارك لهم ونشكرهم على حسن الضيافة وكرم الاستقبال وحسن الضيافة، ونقول لهم اللهم بارك لهم وبارك عليهم وما بينهم خير. الاعلاميين ما قصرت يا ابن عدوي، انت كامل وكامل. احنا طال عمرك الحقيقة مهما نقول احنا مقصرين. الشيخ حسنيفر بن عتيق بن محمد بن عواد بن عجوين. نعم. انت رجال ونشوف بن رشيد. انت خليفة راعي الصف. تفضل تفضل بس. مرحبا برجل الاعمال حميد بن مقبل بن عجوين، الله يحييك. يا مرحبا يا مرحبا، حياك الله ابو فواز، يا هلا، حياك الله. الله يحييك. مرحبا بمنير. الله يبارك فيك، الله يرحم والديك ويبارك فيك، الله يتمم لهم على خير ويجمع بينهم بخير يا رب. مرحبا بالاعلام. قلبك قلبك يا سيف الاعلام، يا مرحبا ويا هلا، ونبارك للشيخ راضي مرضي بن شقحان بن قحبوب مناسبة زواج ابنه متعب، نسأل الله له التوفيق والذرية الصالحة. ما شاء الله تبارك الرحمن على هالحضور الغفير، ما جو إلا من محبة وتقدير، ونشكرك يا إعلامينا المميز، أنت إعلامي الجميع، الله يعطيك العافية. والحمد لله الشكر على نعمة الأمن والأمان، والشكر موصول لك يا سيف الإعلام، الله يحفظك. أيضا نلتقي مع الشاعر المعروف إبراهيم العنزي، حياك الله. الله يطول عمرك. اول شيء نبارك للشيخ مرضي بن شقحان بن ساكر بن قعبوب شيخ القعابيب زواج ابن متعب، والله يوفقه ويتمم له على خير. وكذلك نشكر شيخ الاعلام الحاضر في حفلات القبائل وحفلات قبيلة بني رشيد، ونشكركم دائما ونشكر قناة احمد شبيب، والله يبيض وجوهكم جميعا. حياك الله. لقائنا هذا المساء في زواج ابن الشيخ مرضي بن قعبوب احد المشايخ بني رشيد المعروفين في هذه المنطقة الغالية. ندعو للشاب بالحياة السعيدة والذرية الصالحة. شكرا لكم وشكرا لمتابعتكم المناسبات الطيبة في منطقتنا الغالية. حياك الله. مرحبا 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 مرحبا.